السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لحظة من وقت، أتمنى منك هسه تنزل تحط اللايك والاشتراك ومع السلامة. حتى تسوي حساب ماينكرافت أصلي تحتاج تطبيقين: Pojav Launcher المعدل وجوجل. أول شي ندخل على جوجل، نبحث على هذا التطبيق، تلقى الموقع على هذا الشكل، تدخل تدوس اللي فوق، هذيك الكلمة اللي فوق هناك، انتقل هنا، هاي كلمة هنا، انضم فوق، انضم، اكتب اسمك، اي اسم تكتب ما عندك فرق. اكتب تاج السماجي هسه، اكتب وارجع، تكتب معلوماتك ودوس هنا على لست روبوت. انت عندك هاي انشاء، وافق على الشروط، تسجيل، يوصل لك رامز على البريد الالكتروني. هذا الحساب اللي كان اجا، هذا الكود، نسخ، ارجع هنا وحط الكود، حط الكود، يقول لك هسه انت سجلت. انا ترجم، يقول لك سجلت، بس توافق على الشروط، وافق، قمنا بتفعيل الحساب، راح يتفاعل عندك. شلون نضيف الى Pojav Launcher؟ بعد انت ما سويت حساب تكتب اسم الموقع كان هنا، هذا اكتب اسمه، اكتب هاي مكوينات، اسمه لازم كامل، نسخ، تجي هنا ندوس على الحساب، ندوس على ثلاث نقاط، اضافة خادم، هذا اكتب اسمه للتأكيد. بعد ما كتبت اسمه تدخل المعلومات اللي كانت هناك، البريد الإلكتروني، البريد الإلكتروني راح أضيف له بريد إلكتروني، نبي نضيف كلمة السر للتسجيل. هذا صار عندنا الحساب. شلون نضيف له سكن؟ سهلة، اطلع ادخل على الموقع نفسه، ادخل على الموقع، دخلك هناك ثلاث نقاط اللي فوق هنا، سكن، سكن مثل عجبنا هذا السكن، حطيه وحطيه هذين الاثنيناتين فوق هذين، اذا تلاحظون قبل لا اروح هناك وواحد يسألني شلون ضفت السكن، هذين عليهن علامات خضراء وزرقاء، دوس عليهن انت، تجي هنا بكل بساطة بس دوس هاي مال الدويرة، طب عاد لك السكن وبكل سهولة يبدي ويطلع لك السكن. فتح العالم، طبعا جاي تلاحظون السكن ظاهر. إذا وصلت لهنا هاي النقطة من المقطع، أتمنى منك تنزل وتحط لي لايك ومتابعة. مع السلامة.